هنا احمد يسأل يقول انا طالب جامعي واصوم، لكن بالدوام ويانا اكو سافرات وبنات يخلن مكياج وطالع شعرهن، زين انا شلون بصيامي بهالحالة؟ يعني مشكلة. نعم ويا انتم ما تفكونا من هاي السوالف. تريد تصوم حياك الله، ما تريد تصوم توكل، لا تظل تطلع لي اعذار وتطلع لي سوالف. والله انا صايم وهنا فرعات، شلون ابوي نروح نحبس خلق الله على مودك؟ تعال نخلي لبسنا بوشيات ونضم كلب تانكيات. حميد صايم، صايم عمار بن ياسر. شنو لك؟ بنيه مفرعه يمك بقرباك مقلبتك تعترف بيك، ايش مالك انت ابوي؟ طب خذ محاضرتك وتوكل وولي، لا تطلع لي سوالف. والله انا صايم وهي مفرعه وشلون بيه؟ شنو باستك؟ شو بقتك؟ قدت قميصك من دبر يا يوسف الصديق. فكرة شلون هذول عايشين بالخارج؟ شلون بينا انه تعالوا كون الاجنبيات كل ما يطلعون، والله كم مسلمين بالخارج. شباب لا تنسون like ومتابعة، الله شاهدنا نتعب بالمحتوى. كان معكم يونس التركي ملك الميمزات العراقية.